السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ واش كتعاودوا؟ هذاك تقول كاع انا مكمشه، بالسيف غنتكمش، عندي 52 عام. المهم هذا ال message غنصيفطو كاع البنات اللي صيفطوا لي في واتساب وما كاتبه سمياتكم. بغيت نقول لكم شكرا، تفكرتيني حتى ب message. عيد مبارك سعيد، تعيدوا وتعاودوا. شكرا كاع بنات بلادي وولاد بلادي، شكرا كاع اللي عنده النمرة ديالي وصيفط لي. معنا كاينين شي شنو امر ملي بدلت التليفون ما عنديش وما كتباش عليهم سميه. ناس ميريكان، اي واحد من الطاليان، من المغرب، وهذاك هذا message كنشيطو كاع بنات بلادي، واي وحده تكتب لي سميتها، حيت انا المشكلة بدلت النمره، بدلت ما بدلتش نمره التليفون، بدلت التليفون وما كتخرجوا ليا شكون نتوما. وشكرا لكم، شكرا، عواشركم مبروكين، عيد مبارك سعيد لكم كاملين كاملين كاملين، تعيدوا وتعاودوا. ظروف اخوتي ظروف. شكرا بنات بلادي، شكرا ولاد بلادي، شكرا. عرفتي انا ملي كتفرحوني بغيت ربي يفرحكم، بغيت ربي يسهل عليكم هاد العواشر، وانا راه يوم مسطيه، بغيت ربي يسهل عليكم. شكرا لكم كامل اللي صيفطوا لي في واتساب كاع دوك الميساجات الزوينين، واخا كنلصق واحد مع واحد، ولكن المهم كيوصلوني من عندكم. ولكن انا بزاف الناس ما كتباش عليهم سمياتهم، كنلقى ليا النمرة وما كنعرفش شكون فيكم اللي صيفط ولا ما صيفطش. ولكن بغيت نجمعت واحد ال message كامل، وبغيت نشكركم كاملات كاملات كاع كاملين، لا ولاد ولا بنات. بغيت ربي يعفو علينا ويعفو علينا ولا من اي حاجة، وبغيت ربي يسعدكم يسعدكم وتكونوا فرحانين. الفرحة هي القلب، وعيشوا حياتكم ما تسوقوش البنان. عيد مبارك سعيد كاع ولاد بلادي في العالم كامل، في المغرب ولا خارج المغرب. وشكرا بزاف كاع صحاباتي اللي عندهم واتساب، الدراري ولا بنات اللي صيفطوا ليا مبروك العيد. راه بزاف منكم ما كتفكرش كاتبه عليهم النمرة، كنت كاتبه في التليفون الاخر وشفت التليفون جديد. ولكن شكرا لكم. غير المنافقات والغدارات شدوا عيدكم، شدوا حشيو في كركم، وتحياتي لكم، حيت ربي كي يخرج لكم. وانا البارح رشت الفيديوهات، صيفطوا لي اللايفات، حيت نتوما منافقات عبروا عليكم، حيت نتوما وكنقولها ونعاودها ما نقول سمياتكم، كيعبروا عليكم، حيت هادوك صحابي قبل ما يكونوا هما صحابك، حيت نتوما غدارات، نتوما تابعين الفلوس يا بنات القحال، تابعين الفلوس فين ما كانت الشهرة والشوهه يا مشوهات يا الموسخات، ما نقول لك سمياتكم واللي عارف عارف. المهم نتوما تبقاو ديما موسخات. حنا.